جانجا أنا صرت بطل بعيون الكل؟ مبسوط بهالدور الحلو اللي عم تلعبه على العيلة؟ انت عطيت موافقتك قدام الموجودين، وأنا ما قدرت إلا وافق، لأنه رفضي كان رح يأثر على عيلتي ويجرح الكل. كان رح يجرح بابا، وهذا اللي ما فيني أتحمله. ريشي، مع إنك رفيقي بس أنت ما ساعدتني أبداً. ليش؟ بس من شان تتباهى ببطولاتك قدامهم؟ ما اهتميت لشي حتى لحياة رفيقتك اللي رح تتدمر. جانجا، شو هذا اللي عم تقوليه؟ على الأقل اسمعيني شوي. لا ريشي، أنت اللي رح تسمع. أنت تصرفت بأنانية كبيرة، ما همك غير حالك وما سألت عني بنوب إذا فعلاً موافقة على الزواج ولا لا. ريشي، تخيل على هيك بداية شو حلوة، بس كيف رح تكون النهاية؟ أكيد رح تكون كتير وخيمة. لا، ما رح تكون هيك، وأنا بوعدك رح خليكي تعيشي علاقة ما حلمتي فيها بحياتك، ورح خليكي تندمي على كل كلمة حكيتيها، لأنه رح خليكي أسعد وحدة. هذا وعد، ووعد شرف. جانجا، انت هون؟ المفروض تكوني بغرفتك هلأ، يلا امشي. أنا بسببك موجودة هون، انت سبب هالعذاب اللي عم بمرق فيه. ماني موجودة بغرفتي بسبب تصرفاتك. بتعرفي ليش؟ لأنه في حدا تاني بغرفتي، وهالحدا هو ريشي. قليلي لي مبسوطة هيك؟ هذا اللي بدك يا برونيتا؟ بدك تدمري حياتي؟ كل هالشي السيء اللي عملتيه ولحد هلأ لسه ما اكتفيتي؟ ليش اجيتي لهون؟ من شان تقضي علي انتي؟ طيب أنا ليش لا أعمل هيك؟ لأنك بتغاري مني وبتكرهيني وبس بدك تأذيني لو شو ما كلفك الموضوع. حاربتي أمي وكنتي بدك تأذيها كمان، بس أنا وقفت ضدك، ومن شان هيك عم تعملي هالشي فيني. انت اليوم سرقتي مني كل فرحتي برونيتا، وما بقي لي شي بهالحياة أبدا. ليش عملتي هيك؟ جاوبي، مين اللي عطاكي الحق لتعملي هيك؟ مين اللي عطاكي الحق لتاخدي قرارات بتخصني وتتدخلي بزواجي؟ ما بتعرفي إني رفضته لريشي؟ ليش لا ترجعي تبعتيه؟ جاوبي. قلت لك هالحكي وبرجع بقول لك يا صحيح انت مرت ابي، بس مانك امي وما بحق لك تتدخلي بحياتي. لحظة جانجا، انا رح قرر اللي بدي اياه بنفسي، وتذكري شغلة وحدة بس، بعد هالشي اللي عملتيه معي أنا رح دمر لك حياتك وبوعدك انتقم بأي طريقة. انت جرحتيني جرح كبير برونيتا، ورح دفعك الثمن غالي. ولازم تعرفي شغلة، أنا شلت الرحمة من قلبي وحطيت مكانها حقد وكراهية، وعن قريب رح أترك البيت كمان. انبسطتي؟